هاي هناك دورة ببلاش ب5000، انت ما تريد تدخلني دورة؟ اي. اي هذا ب5000. وليش بابا دورة مال شنو؟ ما رياضيات. ها؟ رياضيات. بابا دورة ب5000، وين اكو دورة ب5000؟ هو هم يقولون 5000. والله ذول يكذبون عليك يا بابا. اسمعهم يوم يقولون 5000. زين انت متأكدة خوش مدرسة هاي؟ ما ادري بعد هي تقول 5000، لا خوش مدرسة لا ما مجربتها. يلا مشينا. دورة 5000، دورة 5000، دورة 5000. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك ست؟ زين. شو اخبارك؟ الحمد لله. شنو سامعين عندكم دورة ب5000 دينار؟ اي. ها؟ اي. دورة بس رياضيات لو اكو غيرها؟ غيرها. كل شيء اكو؟ اي. ها والله بلاش بلاش عمي دورة ب5000 دينار. عاد تخليهم رياضيات. ها؟ رياضيات. عيني عندنا هاي صارت شطولاتها بعدها بصف الاول ابتدائي. خوش؟ شوف بس شوف شطولاتها صارت اطول من عندي وبعدها بالاول نايمة. تعلمينها وانطيك 10,000 مو 5؟ اي. ها؟ اي. بالدين لو نقدي؟ هي ب5000. شو السالفة عمو؟ شو ماكلينكم احنا؟ اكو يوم ماكلينكم؟ لا الدورة ب5000 وتعطينا فلوس وقرب بنتك. تقرين بنتي؟ اي. يلا خوش تمام. انت اريدك هالمرة تفتهمين وتركزين ويا المعلمة، مبين عليها معلمه حبابة ومبين عليها معلمه شاطرة. خوش؟ شاطرة هاي اصغر مني. ها؟ يا معلمة غير اصغر شو اسوي لك انت اذا نايمة بالاول؟ شو اسوي لك انا بالاول ابتدائي؟ هاي بعد. يلا اخذ هاي 10,000 انطيه اياها. اخذ هاي 10 انطيه اياها. يلا. هاي 10 عنها. خد درسني يمكن ما اتعلم. لا مبين عليها حبابة هاي. يا صدق اعطيك اياها بعدين يلا. يلا. تعال. وانا راح اروح. روح. خوش؟ روح. بالدراسة نسولف عيني شنو؟ هاي انا جاي تسولف، لا تعلميني. لا ضربين ليك. راجل حلويات وناكل هاي دراسة. اقول لك عاد تضحكين علي، انا جبتك تقرين وتواكلين وتلعبيني. لا ضربين ليك.